عاودوا التصويت غيتزادوا شي. عاودوا التصويت غيتزادوا شي. عاودوا التصويت غيتزادوا شي على 12. ماشي بزاف. لا لا والله الا بزاف. علاش؟ هو اللي كيقرر. وبلاتي، شنو هو المشكل عندنا؟ وشنو المشكل اللي عندنا؟ المجلس هو اللي كيقرر. حنا كنعرفوا واحد كان في المجلس، اسمع لي فكرة، واحد في المجلس كان كيقول لك على الناس في الجمعية المجتمع المدني. اليوم كاينه وسائل الاعلام، ما كاينش كاع الناس في الجمعية. المجلس هو اللي قرر، المجلس اللي كنتبعو. تم عندي ما نخفيه واسف الرئيس. طبعا حنا ما نخبيو المجلس. كان الجماعة الوحيدة اللي تدير هادشي هي جماعة الثورة المغربية، وهي افقر جماعة كاينه. فعاود كاين 76 مليون. لا، ولكن السيد الرئيس، اسمح لي، دابا هذا لا، هذا كيطرح مجموعة من التساؤلات. حنا كنتسولوا علاش، شنو السبب؟ السيد الرئيس، والسيد الرئيس، غير واحد الجواب، السيد الرئيس، جواب، ما هو السبب؟ انا عارف السبب. عطينا غير السبب. علاش كنسمعوا الزرقاء؟ اسمع لي. باش حنا نكونوا مقتنعين. اي واحد، اي مستشار هز يدو يقول لي ما هو السبب. لا، انت اللي طالبتي بها السيد الرئيس، انت عطينا السبب. انت الرئيس. راه انت الرئيس. والله الا باش تجاوب الجواب، جواب المواطنين. راه انت اللي ترتب النقطة السيد الرئيس، عطينا الجواب. الديمقراطية.